السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى إن شاء الله تكونوا بأحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنقترح عليكم غرزة شتوية بامتياز متعددة الاستعمالات، يمكن لنا نشتغلوا بها ملابس، بطانيات وكذلك الشنط. نخليكم مع الخطوات بالتفصيل وفرجة طيبة. على بركة الله. في الشرح غادي نشتغل بخيط صوف متوسط السمك، وغادي نشتغل كروشي رقم 3 ملم. كنعمل عقدة البداية وكنشتغلوا سلسلة يكون عدد سلاسلها من مضاعفة العدد 4 زائد 3. كنشتغل 4 سلاسل من جديد، كنعاود نشتغل 4 سلاسل اخرى، وهكذا كنبقى مستمره. كنشتغل 4 سلاسل ب4 سلاسل، في الاخير كنزيد 3 سلاسل. من بعد ما كنشتغلوا سلسله البدايه بالطول المطلوب في اول سطر، كنرتفع ب3 سلاسل بمثابه اول عمود. في السلسله الرابعه اي الاولى في السطر مباشره في السلسله الخامسه اي الثانيه في السطر كنشتغل غرزة عمود. غرزة عمود ثالثة في السلسلة الموالية، غرزة عمود رابعة في السلسلة الموالية، ونستمر في السطر الأول. في كل سلسلة كنشتغل غرزة عمود. ننهي السطر ونعاود نرجع معكم. من بعد ما كننهي السطر الأول كنعاود نلف للخلف، كنرتفع بسلسلة واحدة مباشرة في أول عمود. كنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو على العمود الثاني، غرزة حشو على العمود الثالث، ونستمر على كل عمود كنشتغل غرزة حشو. في نهاية السطر آخر حشو كنشتغلوا في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. كنعاود نلف الغرزة على الوجه. مع بداية السطر الثالث كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود في أول غرزة حشو. كناخد لفة مباشرة على غرزة الحشو الثانية اللي على العمود الثاني. كنشتغل غرزة عمود، غرزة عمود على غرزة الحشو الثالثة، غرزة عمود رابعة، غرزة الحشو الرابعة. أول 4 غرز عمود للحاشية الأولى اشتغلتم في أول 4 غرز حشو. كناخد لفتين كنرجع للسطر الأول. عندي أول 4 غرز عمود اشتغلت عليهم 4 غرز عمود الحاشية الأولى. كنفوت العمود الخامس يعني العمود اللي عليه الدور مباشرة على العمود السادس الموالي. كنشتغل غرزة عمود أمامية بلفتين. كنخرج 2 لفات في 2 في 2. كناخد لفتين كنعاود نرجع للسطر الاول تحديدا عند العمود اللي عليه الدور وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. كنخرج لفتين في لفتين في لفتين. كناخد لفتين وكنرجع للسطر الاول دائما تحديدا العمود الخامس اللي فت كنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. غادي نحصل على هذا الشكل كما كتلاحظوا. من بعد كناخد لفه مباشره في غرزه الحشو اللي على العمود الموالي اللي عليه الدور. كنشتغل غرزة عمود عادية. كناخد لفتين كنرجع للسطر الاول. كنفوت العمود اللي اشتغلت عليه عمود عادي. كنفوت العمود اللي عليه الدور مباشرة على العمود الموالي الثاني. كنشتغل
غرزة عمود أمامية ب2 لفات. كنبقى نسحب 2 لفات ب2 لفات حتى كتنهي جميع اللفات. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا عند العمود اللي عليه الدور كنشتغل عليه عمود امامي ب2 لفات. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا للعمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي ب2 لفات. كناخد لفة واحدة مباشرة في غرزة الحشو اللي على العمود اللي عليه الدور كنشتغل غرزة عمود عادية. وكنستمر بهذه الخطوات على طول السطر. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول، كنفوت العمود اللي اشتغلت عليه عمود عادي، كنعاود نفوت العمود اللي عليه الدور مباشرة على العمود الثاني الموالي كنشتغل عمود امامي بلفتين. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا العمود اللي عليه الدور كنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. من جديد كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا العمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي ب2 لفات. كناخد لفة واحدة والعمود اللي عليه الدور كنشتغل في غرزة الحشو اللي فوق منه غرزة عمود عادية. كنستمر بهذه الخطوات. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول، هذا العمود اللي اشتغلت عليه عمود عادي كنفوت العمود اللي عليه الدور مباشرة على العمود الثاني الموالي كنشتغل عمود امامي بلفتين. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا العمود اللي عليه الدور وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. كناخد لفتين، كنرجع للسطر الاول تحديدا عند العمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي بلفتين. كناخد لفة واحدة مباشرة في غرزة الحشو اللي على العمود اللي عليه الدور كنشتغل غرزة عمود عادية. وكملوا السطر بهذه الخطوات. كنهي السطر باربع غرز عمود عادية للحاشية الثانية. بدينا السطر باربع غرز عمود عادية وكنهيو باربع غرز عمود عادية. كنعاود نلف للخلف الغرزة تكرار لسطرين، سطر على وجه الغرزة وسطر خلف الغرزة. السطر الرابع خلف الغرزة يكون تكرار للسطر الثاني. غادي نشتغل غرز حشو. مع بداية السطر كنرتفع بسلسلة واحدة مباشرة على أول عمود كنشتغل غرزة حشو، غرزة حشو على العمود الثاني، على العمود الثالث، على العمود الرابع، غرزة حشو كذلك على الغرزة الموالية، على الغرزة الموالية كذلك غرزة حشو. ونستمر على خلف الغرزة، في كل غرزة كنشتغل غرزة حشو. ننهي السطر ونعاود نرجع معكم. ما تنسوش دائما في نهاية السطر اخر حشو كتشتغلوه في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. الغرزة من الخلف غتكون على هذا الشكل كما كتلاحظوا، ودائما خلف الغرزات السطر هو اللي غادي يبقى يتعاود ويتكرر. كنعاود نلف الغرزة على وجه الغرزة كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الثالث. مع بداية السطر الخامس على وجه الغرزة كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة أول عمود في أول غرزة حشو. كناخد لفة، كنشتغل غرزة عمود في غرزة الحشو الثانية، غرزة عمود في غرزة الحشو الثالثة،
غرزة عمود في غرزة الحشو الرابعة. من بعد الحاشية الأولى كيصادفني جزء العواميد الأمامية، كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق اللي اشتغلت على وجه الغرزة. كما كتلاحظوا عندي هنا 3 عواميد أمامية، كنفوت العمود الأول مباشرة على العمود الثاني اللي هو هذا كيكون مدرك بالعمود الأمامي الثالث. كنحاول نبينه وكنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق، تحديدا العمود الأمامي الموالي اللي عليه الدور كنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين وكنرجع للسطر السابق، تحديدا العمود الأمامي اللي فت في الأول كنرجع عنده وكنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. من بعد جزء العواميد الأمامية الأول كناخد لفة واحدة مباشرة في غرزة الحشو اللي على العمود العادي كنشتغل عمود عادي. كناخد لفتين وكنشتغل على جزء العواميد الأمامية الثاني، كنفوت أول عمود أمامي مباشرة على ثاني عمود أمامي اللي هو هذا كنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق، تحديدا العمود الأمامي اللي عليه الدور الثالث كنشتغل عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق، تحديدا العمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي بلفتين. من بعد كناخد لفة واحدة وكنشتغل في غرزة الحشو اللي على العمود العادي كنشتغل عمود عادي. كنستمر بهذه الخطوات من جديد. كناخد لفتين وكنشتغل على جزء العواميد الأمامية الثالث، كنفوت أول عمود أمامي مباشرة على ثاني عمود أمامي كنشتغل عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق وعلى العمود الأمامي الثالث كنشتغل عمود أمامي بلفتين. كناخد لفتين كنرجع للسطر السابق، تحديدا العمود الأمامي الأول اللي فت كنشتغل عمود أمامي بلفتين. من بعد جزء العواميد الأمامية كناخد لفة واحدة وفي غرزة الحشو اللي على العمود العادي كنشتغل عمود عادي. وكملوا السطر بهذه الخطوات. آخر 4 غرز حشو كتشتغلوا عليهم 4 غرز عمود عادية للحاشية الثانية دائما على وجه الغرزة. هذه الخطوات هي اللي غادي تبقى تعاود وتكرر بنفس خطوات السطر الثالث والخامس. أما على خلف الغرزة كذلك نفس السطر يتكرر بنفس خطوات السطر الثاني والرابع. هذا كل ما يخص شرح طريقة عمل هذه الغرزة. كنتمنى الاقتراح هنا الاستحسان ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو قادم بحول الله.